السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيرات خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. كما راكم تشوفوا، فيديو جديد على قناتي. باه نشارك معكم اليوم الخرجه تاعي اللي خرجتها انا وماما وبنتي الكبيره، باه نشارككم في اللبسه اللي باين نلبسها. donc عندي هاد la robe صيفية عريضة وبارده، الله الله، تاع الصيف، jaune canari. درت معاها هذاك الخمار فيه le jaune canari وفيه le rouge. درت هذاك le sac blanc اللي كنت commandé ته من عند موقع Shein. وهنا les produits اللي باين نستعملهم، باين ندير sérum Novage تاع ال visage. عندي تاني هاد la crème La Roche-Posay تاع plus de 50، مليحة لواقي الشمس كما يقولوا بالعربيه. وهذه la crème hydratante، قبل ما ندير ال fond de teint تاعي لازم نديرها crème hydratante. وعندي هنا le fond de teint من la marque تاع Docteur Pierre Ricaud، راهو شباب بزاف، راهو couvrant وراهو خفيف تاني، ما يبانش بلي كي دايرة fond de teint، يبان la peau تاعك طبيعيه. عندي la crème pour le corps c'est la marque c'est تاني، هذه ريحتها تهبل الشيرات. عندي تاني هاد ال highlighter، ندير غير حاجة خفيفة برك. وعندي هاد الغسيل 5 fois 1 كما قال لك تاع la marque Sephora. بغيت نقول لكم la marque، يا حوجي يسموها لي لاني نخدم فيها، Oriflame، Oriflame، حوايج نسيتها. تاع Sephora كمل لي. هذا تاع Oriflame تاع 5 fois 1، هذا على ما يقلب الشفار ومغذي للشفار، فيه vitamine E، منه دواء منه غسيل شيرات. وعندي هذاك مرطب الشفايف تاني تاع Oriflame. وعندي هذا ال rouge à lèvres تاني تاع Docteur Pierre Ricaud. هذا ال rouge à lèvres شباب بزاف الشيرات، جاي روج كما راكم تشوفوا، رطب وريحته شابه ونبغيه نموت عليه انا. هذا ال rouge à lèvres تاع Docteur Pierre Ricaud كيما ال fond de teint. وهذاك مرطب الشفايف نديره هو الاول، تاني فيه vitamine E يغذي الشفايف، عاد باش نبلاصي le rouge à lèvres. ال rouge à lèvres هذا تاع Pierre Ricaud، الرقم تاعه R 703، راكم تشوفوا، اللي هي intéressée باش تروح تشوفه عند Docteur Pierre Ricaud. donc هذه هي اللبسه تاعي اللي غادي نلبسها ان شاء الله في هذه الخرجه اللي رانا خارجينها، رايحين نتعشاو برا ومن بعد نوريكم ان شاء الله في le retour. donc هنايا رانا في البوس. اليوم انا رحت في البوس وراجلي دا l'auto ودا بنتي الصغيرة وولدي صغير للبحر. donc انا وماما وبنتي الكبيرة رحنا في البوس. خليكم معايا، جولة في البوس هايلة الشيرات، تفرجوا معايا وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. هنا رانا في place Scafo وغادي نهودو على boulevard National. هذا ال magasin MBC، هنايا boulevard National، غادي ندورو هنا sur la gauche. هنايا هذا هو le boulevard National، راه فيه العرب بزاف اللي يبيعوا القش تاع الحجابات، يبيعوا الماعين، يبيعوا كاع صوالح البلاد راهم هنايا. كاين تاني اللي يبيعوا الجلباب، اللي يبيعوا المسك، كلشي كاين هنايا، حتى الماعين تاع الطين تلقاهم في ال boulevard National. Donc هنا رانا وصلنا، رانا en face ال marché Soleil، رانا عند Porte d'Aix. غادي ننزلو هنا نديرو تحويسه ومن بعد نهودو ال Vieux-Port، نجمعو شوية après نطلعو لبلزنس عند الاتراك نتعشاو. Donc هذه هي la Porte d'Aix. هنايا راه نهار الحد، ونهار الحد يديروا الحراك. هنا راهي 6:30 قريب تاع الحشيه، راهي 26. الحراك الجزائري هما لهنا يديروا العلامات ويديروا، لقيناهم كملوا، donc يكملوا على 6، 6:30. Donc كل حد راهم هنايا الشعب الجزائري، ماشي كاع mais راهم يجوا شوية تاع الناس يهضروا على البلاد، يهضروا على السياسه، يهضروا على المطارات، يهضروا على les billets، يهضروا على كل شيء. وكاين هنا خطرات يجوا صحفيين تاني، صحفيين يجوا يصوروا. وهذه هي. Donc هنايا غادي نصور غير شوية parce que راحوا اكثرية تاعهم، راحوا قلعوا اللافتات، قلعوا العلامات، وغادي نهودوا ان شاء الله نروحوا le Vieux-Port، غادي نجمعوا شوية ومن بعد نعاودو نطلعوا لبلزانس نتعشاو. خليكم معايا. Donc هذه هي la rue d'Aix وين كنت نسكن بكري، كنت غير هنا حدا كل شيء، كل شيء كان حدايا. من للاسف كانت سكنه ضيقه، كنت obligée باش نرحل ونبدلها، الله غالب. Mais هذا l'endroit مطلوب بزاف ومعشوق عند الناس هنا في مارسي، لاخاطش قريب لل port، قريب لل Vieux-Port، قريب ل Noailles، قريب لكل شيء. En ville، مسقط الراس تاع en ville، هنا كل شيء حداك. انا كنت نسكن كيما واقفة هاد المراة هنا عند هاد الشنوي اللي يبيع الصبابيط. حتى الصياغة شيرات، هاد الطريق تاع la rue d'Aix معمره بالصياغه اللي يبيعوا الذهب، les caftans. امير Couture ها ولا كان جاري، كان حدايا، بيناتنا غير زوج بيبان. هنا ال boulangerie هادي تاع توانسة كانت en face ليا. وهنا في التهويده هنا حل جديد تاني هاد ال magasin حدا علي بابا وكاع، راه يبيع الصوالح تاع العراس، هادوك القفف، هادوك les caissettes، الطباسه jetables تاع العراس، تاع الختانه، تاع les anniversaires، كلشي كيما كاين في marché Soleil راه كاين واحد هنا لتحت. Donc رانا مهودين مازلنا toujours. هذا علي بابا الشيرات اللي كنت صورتكم خطره عنده، رانا مهودين مازلنا عاد رانا في la rue d'Aix. تاني كاين هذا الحانوت يبيع هذا التشناقل وكاع تاع الصيف، راني نشوف les modèles اللي خرجوا جدد، القش تاع الدراري تاني والتشناقل تاع الدراري. وهنا رانا في التهويده، انا قراب البلزانس، انا في la fin تاع la rue d'Aix، خليكم معايا. وهذا التونسي اللي في ال coin في la rue d'Aix يبيع المقروض وال gâteau traditionnel، وعنده لاتاي والسفنج والقهوة. هنا رانا في بلزانس، كاين الحوانيت هنا تاني تاع العرب اللي يبيعوا les robes والبدعيات وكاع والمقاطع تاع الكتان. هنا راهي 6:30 فايته الشيرات، راهي 6:40. هاد les robes راهم دايرين حاله هاد العام ثاني، يديروا 13 اورو. كاين هنا تاني هذا اللي يبيع les valises ويبيع les vases، يبيع décoration تاع الدار. وكاين تاني حداه اللي يبيع القش تاع الكسوة تاع الصيف، البدعيات و les robes، تريكاوات. انا toujours في بلزانس، الشيله تاع بلزانس راهي معمره بالحوانيت تاع العرب اللي يبيعوا القش. هنا رانا في Canebière، رانا طالعين لبلزانس. وهنا وصلنا لل restaurant تاع الاتراك، رانا مجمعين، درت la commande تاعي ورانا نستناو. جابوا لنا الخبز، جابوا لنا les canettes، جابوا الملح و la vinaigrette، وحطوا لنا الفراشيط والخدامه وكاع، ورانا نستناو في la commande تاعنا تجينا سخونة. Donc هنا في بلزانس هذا اسطنبول سيتي، هذا هو اللي ناكلو عنده حنا دائما ما نبدلوهش، تعجبنا الماكلة تاعو بنينه بالبزاف، surtout هاد les assiettes تاع ادانا كباب نموت عليهم. انا ديت تاع الكفتة وماما دات تاع l'agneau، وبنتي دات هاد الكباب كيما هكا، ودرت لولادي الاخرين à emporter. Donc بريباورهم لي، دارهم لي في les sacs، وغادي نديهم لهم للدار parce que راهم في البحر كي يدخلوا يلقاو الماكلة تاعهم. وهنا نخليكم معنا، بدينا ناكلو. شا نقول لكم الشيرات، واحد البنه هايلة، surtout هذاك كيقولوا له اللي جا كيما الروز، هذاك راني درته خطره recette عندي في القناة، درته كيما راه مخدوم هكا ب les frites ب la salade وب les brochettes تاع الكفتة. هنا انا طايحين عليه البنه ما نقولكمش، واحد la sauce حارة الشيرات يحطوها لنا معاه، la sauce حمراء، وواحد la sauce اخرى حلوة بيضاء، خادمينها علامة كيما التوميه، وهي بنينه بنينه بالبزاف. Donc رانا طايحين فيه هنايا. اش نقول لكم، انا ديت les brochettes تاع الكفتة وماما دات تاع l'agneau، دايرين لنا salade معاها الكرومب، معاها la salade rouge، ومعاها ال crumble rouge هذاك ماشي salade، طوماطيس، ومعاها الحار، داك الحار يكوي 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 بلا هذيك la sauce الحمراء. وهنا بنتي تاني هي تتعشى، تاكل في تاعها، وكنت صاي جابوا لي la commande تاع ولادي الاخرين في ال sac. وهذه هي، واحد خطره يبدل شوية، يخرج من الدار، ماشي غير في الدار. حنا في الحق العام اللي فات هذا التركي كلينا عنده بزاف، كنت راه هذا ادانا كباب الشيرات تاعو بنين بنين بالبزاف، اللي ماشي مجرباتو تروح تطلب عنده تكوموندي ادانا كباب ب les brochettes تاع la viande hachée، شنو نقول لكم بنه هايلة. خليكم معايا. هنا اختكم صاي بديت نشبع، بنين بنين الماكلة تاعهم بنينه بالبزاف. انا نقريب نكمل. يعيطوا له البرغل هذاك اللي كيما الروز، طيبته في الدار، درت la recette تاعهم la vraie recette، خرج لي كيما تاع المطاعم. Ça des fois تاع تزيد تبغي تاكلي من عندهم، تضلي طيبي وتضلي تاكلي من عندهم خير، ما عارفين حنا نعزو بزاف. هنا بعد ما تعشينا وكملنا رانا مهودين direction Vieux-Port، هنايا centre Bourse كما راكم تشوفوا. غادي نفوتو على centre Bourse، les restaurants معمرين، les cafétérias، كلشي الناس كاع راهم برا. مع البارح جا الحمان حمان حمان، نهار الحج عندنا الحمان ما كاش الهوا، انا شغل جاية كالقنطه، الناس كاع برا. غادي نهودو هنا لل Vieux-Port، نديرو دوره خفيفة ونروحو للدار. هنا Vieux-Port شوفوا ما شاء الله النظرة، تقولوا طابلو تاع dessin ما شاء الله، راه الغروب هنايا تاع الشمس مهوده مر بحر، واحد النظرة شنو نقول لكم، انا تعجبني كي نقعد هكا نشوف هذا الغروب ونشوف en même temps البحر كيفاش راهو calme وشباب بزاف. Donc هنا رانا في ال Vieux-Port مارسيل. La rue République راهي en face لينا. هاد la rue République تديك حتى la Joliette. مارسي شابه بزاف بزاف، surtout في الصيف الشيرات، في الصيف شابه بزاف. Notre-Dame de la Garde هنايا من ال Vieux-Port بالك قريبه. شوفوا ما شاء الله، راحة نفسية والله العظيم، راحة نفسية. تخزري في البحر كيما هكا تحسي بواحد ال calme، واحد الهدوء من عند ربي سبحانه. J'aime bien والله كي نشوف كيما هكا، surtout هذا الجو، هذا الطابلو اللي راه سبحان الله في السماء، يعطيك طمأنينة وراحة نفسية. C'est déjà beaucoup كي تشوفي هكا في البحر، ça fait du bien والله. هنا العرب راهم دايرين حاله، راهم خرجوا كاع هنا، مازال ما يتلموا، مازال كي تظلم عليهم الظلمة يديروا السينما هنايا. Les familles كاع يخرجوا يجمعوا، كاين هادوك اللي غنوا صحاب الدربوكه، الغنى، الرقصة. مارسي زاهيه في الصيف بزاف. هادو اللي يبيعوا المبارد، limonade باردة، يبيعوا الكاوكاو، قهوة، اتاي، كاطو، كلشي يبيعوه. مازال ما يتعمر هنا، رانا عاد مانيش عارفه راهي 8 ولا 8:30، مازال ما يتعمر مليح Vieux-Port. المهم كاع هكا ورانا حكمنا واحد الفرقة تاع غنى راهي هنايا تغني، تكون صورها لكم. عرب ولاد بلادنا، ولاد عمنا، بداو يتجمعوا هنا العرب، كلشي عرب قور. Vieux-Port زاهي بزاف في الصيف. Jamais ça.